عمرك جربتي تعملي أكلة تجمع بين الطعم الحلو والقيمة الغذائية وكمان في نفس الوقت اقتصادية جدا؟ النهاردة معايا وصفة سحرية، لو جربتيها هتطلعي طبق يجنن من أبسط مكونات عندك في المطبخ، ومش هتكلفك كتير، وصدقيني الطعم هيبهرك. خليكي معايا خطوة بخطوة وشوفي السحر ده. هنعمل أكلة اقتصادية ولذيذة بمكونات بسيطة جدا وموجودة في أي بيت. النهاردة هنعمل إيه؟ هنعمل فطيرة الخضار السريعة في الفرن، طعمها يجنن وهتوفر معاكي في الميزانية. خليكي معايا للآخر وشوفي السهولة والجمال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وفي احسن حال. لو اول مرة بتشوفوني، انا اسمي نانا ودي قناتي اكلة هنية مع وصفات نانا. ويلا مع بعض نشوف الفيديو ونشوف مكونات وصفتنا النهاردة. هنستخدم النهاردة في الوصفة القمر دي اللي احنا شايفينها، هنستخدم مكوناتنا كلها مبشورة. هنعمل المكونات بتاعتنا مبشورة، وأول حاجة في مكونات النهاردة البطاطس. والبطاطس الأيام ديت رخيصة جدا وهنستخدمها في وصفات كتيرة، ومن أول الوصفات اللي هنعملها مع بعض الوصفة ديت. هستخدم البطاطس النهاردة وهستخدمها مبشورة. استخدمت بطاطستين وبشرتهم، وعندي هنا هوت الكوسة غسلتها وقشرتها وطبعا بشرتها زي ما احنا شايفين كده اهوت. وعندي البتنجان برضو قشرته وبشرته زي ما احنا شايفين كده اهوت. وهكون هنا اهوت مكونة معايا في مكوناتي بصلة كبيرة، وهبتدي هنا اهوت ان انا برضو ابشرها. وزي ما قلتلكوا المكونات عندي النهاردة كلها مبشورة. وهكون معايا طماطمايه كبيرة وبرضو هبتدي اهوت ابشرها. وعندي كمان فلفل زي ما انت عايزة، استخدمي فلفل حامي او فلفل رومي او فلفل الوان زي ما انت حابة. قطعيه برضو قطع صغيرة جدا وهنستخدمه معانا في الوصفة معايا. طبعا اهوت البطاطس المبشوره انا حطيتها في ميه طبعا عشان لونها ما يغيرش لغايه ما خلصت كل المكونات اللي معايا وبشرتها كلها. هنبتدي نعمل ايه؟ هنمزج كل الخضار المبشور وهنحطه هنا اهوت معايا هنا اهوت في بوله كبيره. هنبتدي نخلطه كله مع بعض. وهنستخدم معايا في الوصفه 3 بيضات، وزي ما انت حابة ممكن تزودي البيض زي ما انت عايزة، ممكن تستخدمي من 3 ل4 بيضات معايا في الوصفة. انا استخدمت 3 بيضات. هبتدي اهوت احطهم على الوصفة معايا. التوابل بقى زي ما انت حابة. انا هنا اهوت استخدمت بهارات لحمة والسبع بهارات، واستخدمت بهارات كفتة يعني من كل حاجة كده معلقة صغيرة، وفلفل اسود طبعا. طبعا الملح بتظبطي الملح بتاعك. وعندي كوباية من الدقيق بحطها معايا في وصفتي اهيت، او حوالي 6 معالق كبار من الدقيق. هنا البيضة اهوت هبتدي احط هنا اهوت على المكونات. طبعا بعد ما ربيته كويس او ضربته كويس، ايوه ابتدي هنا اهوت احط التوابل اللي انا قلتلكوا عليها. زي ما قلنا معلقة صغيرة من بهارات اللحمة، معلقة صغيرة من بهارات الكفتة، السبع بهارات، طبعا فلفل اسود والملح. وحطيت كمان معلقة من البيكنج باودر. طبعا المكونات كلها سهلة، وطبق فيه كل العناصر الغذائية، طبق مفيد جدا جدا وفي نفس الوقت سهل وسريع.
هبتدي بقى طبعا ايوه خلاص، هنبتدي بقى نخلط كل المكونات اللي انا حطيتها دي كلها كده مع بعض لغاية ما تتجانس المكونات مع بعضيها. طبعا حطيت هنا اهوت من حوالي 3 أو 4 معالق زيت. احنا زي ما قلنا الوصفة بتاعتنا النهاردة اقتصادية، مش هنحط لا زيت كتير ولا اي. ببتدي ان هو اقلب فيها لغايه ما تتجانس معايا كل المكونات زي ما قلت لكم. طبعا بكون مسخنه الفرن على درجه حراره 180 درجه. والوصفه هتاخد من 30 ل 40 دقيقه لغايه ما تستوي معايا. هصب الخليط في صينيه مدهونه بالزيت. كنت مجهزه صينيه معايا ودهنينها زيت كده خفيف. وهنحطها بقى ايه في الفرن، وزي ما قلت لكم من 30 ل 40 دقيقة لغاية ما تستوي معايا. طبعا يعني حاجة في منتهى السهولة، تنفع معاكي في الغداء او تنفع في الفطار او في العشاء. وجبة سريعة جدا جدا وكلها مكونات موجودة معانا في البيت ومفيدة جدا جدا. هي خلصت معايا الفطيرة بتاعتنا النهاردة، فطيرة الخضار. وده الشكل النهائي لفطيرة الخضار اللذيذة جدا جدا. ما اقولكوش على الريحة تجنن والشكل يجنن والطعم تحفة تحفة تحفة. جربوها وقولولي ايه رأيكم في التعليقات. طبعا حبايبي ما تنسوش اللايك والاشتراك عشان تشوفوا كل جديد. طبعا لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. وجربوا الوصفة وقولوا لي رأيكم ايه في التعليقات. ايه رأيكم في الجمال ده؟ شكلها جميل جدا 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 والطعم زي ما قلت لكم تحفة تحفة والريحة تجنن. جربوها وقولوا لي رأيكم ايه. طبعا بحب الكومنتات بتاعتكم الجميلة وبتشجعوني وبتخلوني اعمل لكم وصفات واعمل لكم حاجات او فيديوهات يعني يا رب يكون فيها افادة. بحبكم جدا جدا جدا. وطبعا الفيديو معايا النهاردة كده خلص والوصفة خلصت. يا رب يكون الفيديو عجبكم والطريقة عجبتكم. إلى اللقاء، باي باي.